السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Examen de passage statistique 2018 variant 1. Le chef d'usine Thalys Maroc SA demande à ses ingénieurs de mener une étude sur la consommation électrique de 110 véhicules électriques. Les résultats sont reportés ci-dessus. Consommation électrique kWh par 100 km, nombre de véhicules. Les questions. Préciser la population étudiée, le caractère étudié et sa nature. Tracer l'histogramme de cette série statistique. Calculer et interpréter la moyenne arithmétique. Déterminer le mode et donner sa signification. Quelle est l'étendue de cette série statistique? Quel est le pourcentage de véhicules ayant une consommation inférieure à 11 kW? Calculer le coefficient de variation et commenter la dispersion de la série. Donc ندوزو الجواب. La population étudiée et nombre de véhicules. Le caractère étudié, consommation électrique. Sa nature, un goulot quantitatif continu. Tracer l'histogramme de cette série statistique. Donc, la population maintenant 110 véhicules électriques, caractère étudié consommation électrique, nature quantitative continue. Donc هذه هي الهيستوغرام. كنديرو هاد بيان على هاد الشكل، كنديرو هنا اكس اي لا كونسوماسيون الكتريك، وهنا كنديرو ان اي نومبر دو فيغول. دونك عندنا دونك الصغيرة هي 6 حتى ل 57. دونك كنديرو 10 20 30 40 50 60. هنا عندنا من 5 حتى ل 15. دونك 5 7 9 11 13 15 17. دونك كنبداو بالاولى. اش كنديرو 5 7 عندنا فيها 10. دونك 5 7 10 7 9 عندنا 13. حنا غادي دونك حتى كنرسمو هيستوغرام. كيسيون 3. calculer et interpréter la moyenne arithmétique. دونك شنو كنحتاجو نحسبو سي اي و سي اي فوا ان اي. دونك ها هي السي اي سونتر كلاس 5 زائد 7 مقسومة على 2 كتعطينا 6. من بعد كنديرو السي اي فوا ان اي، 6 مضروبة في 10 كتعطينا 60. دونك كنحسبو لهم كاملين، كتجمعو التوتال ديال السي اي فوا ان اي. لا مويان اريثميتيك كتساوي لا سوم ديال السي اي فوا ان اي 1106 مقسوم على لا سوم ديال ان اي اللي هو 110. دونك لا مويان اريثميتيك خرجتنا 10.05. Question 4. Déterminer le mode et donner sa signification. أول حاجة كنشوفو قلنا في المود هو كنشوفو واش الأمبليتود غادي بحال. دونك 5 7 2 7 9 2 9 11 2 11 13 2 13 15 2. دونك مغاديش نديرو هنا ان اي كوريجي، كنحسبو ديريكت المود. كنمشيو أكبر عدد في ان اي عندنا 57. دونك غادي نخدمو بهاد الكلاس 9 11، نخدمو فورميل ديال المود. دونك المود كيساوي ليميت انفيريور هي 9 زائد دي واحد. دي واحد وهداك العدد الكبير ناقص داك العدد اللي قبل منه، و دي جوج وهداك العدد الكبير اللي لقينا ناقص العدد اللي من موراه. دونك 9 زائد بين قوسين 75 57 ناقص 13 على 57 ناقص 13 زائد 57 ناقص 24 مضروبة في الأمبليتود اللي هو جوج، كتساوي 9 زائد 44 على 44 زائد 33 فوا جوج كتعطينا 10.14. كومونتير 10.14 كيلو وات est la consommation électrique la plus fréquente parmi les véhicules étudiés. Question 5. Quelle est l'étendue de cette série statistique? L'étendue كتساوي la valeur max ناقص la valeur min. 15 ناقص 5 كتساوي 10. l'étendue كتساوي 10. Question 6. Quel est le pourcentage des véhicules ayant une consommation inférieure à 11 kW? دونك ملي كنقراو بحال هاد الكيسيون
كنلقاو هنا انفيريور يعني خصنا نحسبو لا فريكونس كوميل كرواسون، يعني خصنا نحسبو اول حاجه بعدا هي الفريكونس، عاد نحسبو الفريكونس كوميلي كرواسون. كما كتلاحظوا هنا الفريكونس كنديرو ان اي مقسوم على لا سوم ديال ان، هي 10 على 110 مضروبه في 100 كتعطينا 9.09. 13 مقسوم على 110 مضروبه في 100 كتعطينا 11.82. دونك من بعد ما كنحسبو الفريكونس كنجيو الفريكونس كوميلي كرواسون. دونك 9.09 زائد 11.82 كتعطينا 20.91 زائد 51.82 كتعطينا 72.73 زائد 21.82 كتعطينا 94.55 زائد 5.45 كتعطينا 100. دونك من بعد ما حسبنا الفريكونس كوميل كرواسون كنجاوبو على كيستيون. قالك كلي لو بورسونتاج دي فيغول ايون اون كونسوماسيون قل من 11. دونك كنمشيو لا كلاس ديال 9 11 لحقاش قالك قل من 11. اما الا قالو سوبيريور غنمشيو 11 13 غادي خصنا نحسبو لا فريكونس كوميل ديك كرواسون. دونك حنا كنمشيو ديك 11 اللي تحتها، دونك 9 11 كنمشيو داك العدد اللي مقابل مع الفريكونس كوميل كرواسون، هذاك هو الجواب 72.73%. كيسيون 6 هي 72.73. Question 7. Calculer le coefficient de variation et commenter la dispersion de la série. Donc, نتنا السؤال ديال coefficient de variation يعني أول حاجة خصنا نحسبو لا فاريونس، ومن بعد نحسبو ليكار تيب عاد باش كنحسبو coefficient de variation، لحقاش coefficient de variation كتساوي لنا ليكار تيب مقسوم على لا موين. دونك كنمشيو للطابلو كنديرو سي اي ناقص هادي راه اكس بار هي لا موين اريتميتيك ناقص اكس بار أس 2. دونك سي اي هي 6 ناقص لا موين اللي لقينا 10.5 بين قوسين أس 2 كتعطينا 16.40. كذلك هنا 8 ناقص 10.05 بين قوسين أس 2 تعطينا 4.20. دونك كنخدموهم كاملين بنفس الطريقة. من بعد كنزيدو في الطابلو ان اي مضروبة في سي اي ناقص اكس بار أس 2، يعني داكشي اللي لقينا هنا غنضربوه في ان اي. دونك 10 مضروبة في 16.40 كتعطينا 164. 13 مضروبة في 4.20 كتعطينا 54.60. دونك كنجمعو التوتال عطانا 403.57. لا فاريونس كتساوي لا سوم ديال ان اي مضروبة في سي اي ناقص اكس بار أس 2 مقسوم على ان، عطاتنا 3.67. من بعد كنحسبو كوفيسيون دو فارياسيون. دونك ليكار تيب هي جي ضربو باغ لا فاريونس مقسوم على اكس بار لا موين فوا 100. دونك جي ضربو باغ 3.67 مقسوم على 10.05 مضروبة في 100 كتساوي 1.67 مقسوم على 10.05 مضروبة في 100 كتعطينا 19%. Il s'agit d'une série à faible dispersion. دونك حيت قل من 50، إلا كانت كتر من 50 دونك راه كتسمى فور. دونك هذا هو كوريجي ديال اكزامان دو باساج ستاتيستيك 2018 فاريون 1. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى. Examen de passage statistique 2018 variant 2. La société organise observe la vente de 6 coffrets. Il désire étudier l'effet des actions de communication sur le volume de ces ventes. Le tableau ci-dessous reprend les quantités vendues X ainsi que le budget de communication mensuel Y. Donc, maintenant les mois, maintenant la quantité vendue en milliards, en milliards, budget de communication en milliards direct. Donc, les questions. Quelle est la nature des deux caractères étudiés? Quantitatif, discret. Calculer la moyenne arithmétique de chacun des deux caractères étudiés.
كيفاش نحسبو لا مويان اريتميتيك ديال اكس مع ايكغيك؟ اول حاجه كنجمعو لا صوم ديال اكس كنقسمو على شحال عندنا، واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة، دونك كنقسموه على ستة. كذلك نفس الطريقة كنجمعو التوتال ديال إيكغيك ونقسموه على ستة، دونك هداك هو لا مويان أريتميتيك. كما كتشوفو لا ناتور دي دو كاركتير إتودي كونتيتاتيف ديسكونتيني أولا ديسكريت. لا مويان أريتميتيك دو شاكان دي دو كاركتير إتودي، دونك جمعنا لا صوم ديال إكس إي عطاتنا 962 مقسوم على 6 160.33. هذه هي لا مويان arithmétique ديال quantité vendue. دونك لا مويان دو بيدجي دو كونسوماسيون بمعنى التوتال كذلك ديال إيكغيك لقينا 1394 قسمنا على 6 عطاتنا 232.33. Question 3. Existe-t-il une corrélation entre les quantités vendues et le budget de communication? Justifie la réponse par le calcul du coefficient de corrélation et son interprétation. Donc question 3. ملي كتشوفو بحال هاد الكيستيون هذا coefficient corrélation ولا déterminer l'équation de la droite permettant d'obtenir les quantités vendues x en fonction du budget de communication y، كنحتاجو نخدمو هاد الطابلو، ضروري نخدمو هاد الطابلو سواء في الكيستيون 3 اولا الكيستيون 4. دونك اش كنديرو اكس اي ايكغيك اي، من بعد كنديرو اكس اي ناقص اكس بار هي لا مويان، من بعد ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار، اكس اي ناقص دونك داكشي اللي لقيناه هنايا اس 2، ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار اس 2، من بعد داكشي اللي لقيناه هنا كنضربوه في هذا اكس اي ناقص اكس بار عامل لايكغيك اي ناقص ايكغيك بار. دونك ضروري هاد الطابلو هذا كنحتاجوه باش نحسبو هاد لي دو كيستيون. دونك اكس اي ناقص اكس بار هي 125 ناقص 160.33 عطاتنا ناقص 35.33. 137 ناقص 160.33 عطاتنا ناقص 23.33. بالنسبة لإيكغيك إي ناقص إيكغيك بار 135 ناقص 232.33 عطاتنا ناقص 97.33. دونك نفس الطريقة كنديرو لهم كاملين. من بعد إكس إي ناقص إكس بار أس 2 ناقص 35.33 أس 2 عطاتنا 1248.21. إيكغيك إي ناقص إيكغيك بار أس 2 ناقص 97.33 أس 2 عطاتنا 9473.13. من بعد ناقص 35.33 مضروبة في ناقص 97.33 عطاتنا 3438.67. دونك هذا هو الطابلو اللي كنخدمو. من بعد كنبداو نجاوبو على لي كيسيون. دابا خصنا نحسبو لا كوريلاسيون كوفيسيان دو كوريلاسيون. القاعدة ديالها هي لا الصوم ديال اكس اي ناقص اكس بار عامل ل إيكغيك اي ناقص إيكغيك بار مقسوم على جذر مربع اكس اي ناقص اكس بار أس 2 عامل ل إيكغيك اي ناقص إيكغيك بار أس 2، يعني لا الصوم ديال هادي هو هذا، كنقسموه على كنديرو جذر مربع بين قوسين 3811.34 أس 2، عفوا كندير أس 2 لحقاش عندنا إكس إي ناقص إكس بار أس 2، دونك داكشي اللي خرجت هنا 3811.34 مضروبة في 23399.34 عطاتنا 9355.34 مقسوم على 9443.67 كتساوي 0.99. Il y a une corrélation positive. Donc, question 4. Déterminer l'équation de la droite permettant d'obtenir les quantités vendues x en fonction y. يعني ملي كنلقاو x en fonction y كنخدمو هاد القاعدة x كتساوي ay plus b. a كتساوي الصوم ديال x اي ناقص x بار عامل ل y اي ناقص y بار مقسوم على الصوم ديال y اي ناقص y بار أس 2. دونك الصوم ديال هذا
مقسوم على هذا، هذيك هي أ. دونك عطاتنا 0.39. دونك بي اش كتساوي؟ كتساوي إكس بار ناقص أ إكغيك بار. إكس بار عندنا 160.33، دونك هي هذه، ناقص داكشي اللي لقينا في أ 0.39 مضروبة 232.33، دونك بين قوسين عطاتنا 69.72. دونك الجواب ديال الكيسيون 4، دونك إكس كتساوي أ إكغيك هي أ 0.39 إكغيك زائد 69.72. دونك هاد البارتي ديال الكوريلاسيون راه شارحها لكم في واحد الفيديو ديال ستاتيستيك. Question 5. Si le budget de communication est de 325 درهم، قال لك نحسبوا لا كونتيتي فوندي، إلا كان البيدجي ديال الكومونيكاسيون هو 325. دونك في هاد الحالة كنعوضو إكغيك داك العدد اللي عطاونا. دونك أون إكس كتساوي 0.39 إكغيك بليس 69.72. دونك إكس إيكال 0.39 مضروبة في 325 بليس 69.72 كتعطينا 196.47 سوا 196 كونتيتي فوندي. نفس الطريقة كنديروها سي لو بيدجي دو كومونيكاسيون إي دو 400، دونك كنعوضو إكغيك ب 400. أون إكس إيكال 0.39 إكغيك بليس 69.72. دونك إكس كتساوي 0.39 مضروبة في 400 بين قوسين زائد 69.72 عطاتنا 225.72 سوا 226 كونتيتي فوندي. دونك هذا هو جواب ديال إكزامان دو باساج ستاتيستيك 2018 فاريون 2.